السلام عليكم، مساء النور، كنتمنى تكونوا بألف خير. المهم هذا الفيديو هذا واحد ال démo على كيفاش انك تدخل ال Outlook باش النهار اللي غيخرج النقطة ان شاء الله، وكنتمنوا لكم النجاح جميعا، تشوفها في اللحظة اللي غتخرج، لان كما كتعرفوا ال site ديال الدولة اللي هو مسار ولا ma.gov.ma حتى هما كلهم كيطيحوا بسبب الضغط. اذا غديروا ال Outlook من دابا باش انه يبقى عندك، باش الوقيته اللي خرجت النقطة تشوفها في الحين. المهم غتدخلوا لاي browser عندكم، Google Chrome ولا الا ما بغيتش تيليشارجيو l'application، كاينه application في Play Store و App Store، ما بغيتوش تيليشارجيوها غتدخلوا لاي browser عندكم، غديروا outlook.com، غديروا outlook.com، غديروا sign in هنا في القنت. ملي غديروا sign in غدير يعني كود مسار ديالك. انا غندير واحد test بواحد مسار وكتبع ليها @تعليم.ma، تعليم كيما هكا كتكتب .ma، كدير next. هنا كدير ال password ديالك ديال المسار ديالك. انا غندير test بهذا. Okay، ملي كدير sign in كيقول لك more information required، يعني انه خصك تعطيه مزيد من المعلومات. كنديرو حنا next وكان كنكونفيرميو بالنمره، فهمتيني؟ كنضيفو النمرة باش يتكونفيرما ال Outlook ديالنا. المهم الفيديو غيجي طويل شوية ولكن راه ما كاينش كيفاش. المهم غنديرو هنا Morocco، غنقلبو على المغرب تلقاوها، غنلقاوها في Morocco، غنديرو Morocco غتجي وها هي. هنا غديرو النمرة ديالكم، النمرة ديالكم تكون active باش تكون في التليفون باش يعني تقيدها في الحين. غتقيدو النمرة هنا، غديرو text me a code، يعني غيجيك واحد الكود على شكل SMS. كدير هاد الارقام ولا هاد الحروف اللي كتلقى في الكاباتشا دي، كديرهم كما هما، كانوا صغار كديرهم صغار، كانوا كبار كديرهم كبار، وكدير next. ملي كدير next كيجيك في هاد اللقطة كيجيك message في التليفون، كيكون فيه 6 الارقام غالبا، وكتكونفيرمي به. هادي هي يعني ال step الاخرى، هي une fois كتكونفيرمي كدير next. منين كتدخل الارقام اللي كيجيوك على شكل SMS في الرقم ديالك، كدوز directement لل inbox ديال ال Outlook ديالك. في هاد الحالة هادي يعني كتلقى واحد ال message او ايميل، كيجيك من عند وزارة التعليم في هاد ال link هذا. مثلا هاد الشخص مثلا، عنده هاد العام الثاني بكالوريا، يعني هاد الرسالة هادي ديال داك العام ديال الجهوي، كتلقى ايميل من عند وزارة التعليم كيكون فيه السمية ديالك، رقم مسار، وكيكون النقط ديال كل مادة والنقطة ديال اما ديال الجهوي، ولا في الحالة ديال كنتي كتقرا في البكالوريا كتلقى النقطة ديالك ديال البكالوريا مع التفاصيل ديال كل مادة شحال جبتي فيها. بالنسبة للتوقيت ديال اعلان النقاط غيكون ان شاء الله في 19 من الشهر الجاري اللي هو يونيو، 19 يونيو 2023. بالنسبة للطريقة باش يتم الادراج ديال النقاط في ال système، كيكون بشكل تدريجي، واللحظة فاش كتكون النقطة ديالك كتدخل لل système automatiquement كيجيك ايميل فيه جميع التفاصيل ديال النقطة ديالك، سواء يعني البكالوريا او الجهوي. وكنتمنوا لكم التوفيق والنجاح ان شاء الله.